Chiffre كبير برشا، كبير كبير كبير. الجو هذاك، تاع الجو هذاك في ال zone هذيك، رفضت. انا رفضت، هو déjà رافض على خاطر صار له polémique، وانت تعرف معناتها، تعرف اللي صار polémique معناتها برشا، اللي هو مشى لاسرائيل وكذا ومنا، وانا ما تساعدنيش اللي انا معناتها مش باش تغنيني ولا تفكرني، فهمت؟ والله الغنايه معناتها كتبتها ولحنتها، معناتها جات في التونسي حاجة حلوة برشا، معناتها صورت لها كليب في سيدي بوسعيد وكذا. عجبتني الفكرة معناتها التصور هذاك، قلت en plus يلزمها بصمة واحدة اخرى اللي هو سي محسن الشريف اللي يغني التونسي مليح، والحمد لله رب العالمين، واللي معناتها مشيت الغنايه وخرجت image حلوة، تصويره حلوة برشا. ال polémique اللي صار معناها صار وجاتنا العرض اللي في اسرائيل، معناتها surtout سي محسن معناتها مشى قبل وكذا، كلموا على الديو اللي هو ناجح، قالوا له ايش قولك نعملوا عرض فيه الفنان رمزي دغمان. اخي انا رفضت، و déjà سي محسن رفض. كلموا impresario غادي معناتها في تعامل معاه هو déjà قبل، فهمت؟ يهودي معناتها اسرائيلي، معناتها يهودي تونسي معناتها، فهمت؟ معناتها احنا كنا قبل معناتها كانت تعيش اليهود في تونس، ومعناتها عاشوا معنا برشا، فهمت؟ كلموا على عطاوه مبلغ مالي معناتها مغري كبير برشا، اقترح علي الفكرة، قال لي راهو هكا وهكا وهكا وهكا، هو بطبيعته رفض، قلت له انا راني انا نرفض، و déjà معناتها هي ما تجيش الحكاية واحد باش يمشي يغني في اسرائيل.